من 3 سنين اجى حسن شاكوش والمجموعة المخلوقات الزمرية بمصر، عملوا غنية سكر محلي محطوط على كريمة. بعدهم بسنة وائل كفوري راح لعند الملحنين والشعراء والكاتبين، قال لهم بدي غنية نفس هي اللي ضربت، نفسها هيك، بدي شيء كمان هيك نفسها اللي ضربت هي. قاموا عملوا له يا ويلي من حبها سكر على المربى. انبسط وائل كفوري وفرح. بعد بسنة اجى هلأ ناصيف زيتون غار كتير، راح لعند الملحنين والشعراء قال لهم بدي غنية مثل تبع شاكوش ووائل كفوري، شيء هيك فيها مربى وعسل وقشطة، شيء بيرفع السكري يعني، شيء بيعمل يعني شيء هيك يعني حلو حلو حلو. قاموا عملوا له هلأ نوتيلا نوتيلا. لنشوف هلأ بعد بسنة شو بده يعمل، ما بعرف مين يقلدون. يعني لك يا أخي اتركوا مساحة يلي بيكتب الغنية واللي بيلحن، اتركوا له مساحة حرية للإبداع. يعني لا، ما ضروري انتم تتدخلوا بالسكريات والنشويات تبع اللحن والكلمات والأشعار اللي ما ضل غير هالكلمات يعني. هو هلا عفوا كمان، واللحن مسروق من غنية ليندا ليندا يا ليندا، واحد عضها من زندا.